MBC عراق وبرنامج ليلة ويا دعدوش. ايش قد اجرك بهذا البرنامج؟ 1,200,000. هذا شو ايش راح اسوي فيك؟ باكج حكي. يقول عاصمة بوركينا فاسو. ايش بيه؟ هي يسلمون عليها. حبيبي. تريد الشطه. شطة. الشطه والزوراء. عبالة ماما جابتني حتى اصير مدرس، هذا ما بايع سميط بالعلاوي baby. الليلة ويا دعدوش كل اثنين 10 بتوقيت بغداد على MBC العراق. تكمل لمتنا.